السلام عليكم البنات، مرحبا بكم اليوم في عالم مروه جزائريه. ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم واحد النصيحه ولا تدبيره للبنات اللي تزوجوا جدد وراهم حايرين كيفاش يكون عندهم لوازم البيت ولا لوازم التنظيف. واسكو تشد لكم بزاف ما تشد لكمش، هي النوعيه المليحه شي النوعيه ماشي مليحه، انا شعت تشد لي. دونك راكم تهضروا مع خبيره اقتصاد. دونك البنات غادي نحكي لكم كيفاش راني ندير، وجيسبر ان شاء الله تفهموني وتخدموا بلا ميثود اللي راني نخدم بها، باسكو فريمون طوب. وغادي نوري لكم كيفاش راني نشري المصروف تاعي ولا المشتريات الشهريه تاع هادو المواد التنظيف. دونك بلا ما نطول عليكم البنات، نبدو على بركه الله. الحاجه الاولى اللي نبداو بها البنات وهي التنظيف لا كويزينيير ولا الكوشه الداخل تاعنا. دونك سورتو لا شيتو كوشه جديده، كانت عندكم كوشه جديده دونك لازم تحافظوا عليها شاك فوا تنقوها، ما تخلوش التراكم تاع الزيوت وكلشي هما اللي يخسروا لكم الكويزينيير ولا الكوشه. دونك انايا هنايا هذيك الكريستو كنت دايره ديجا معاكم الخلطه تاع كريستو، وان شاء الله راح نعاودها لكم كنت نخدم بها. اما لو يخلوا لي هذيك كيما نقولوا واحد ليطاج اللي ما ينقلعوش، لازم ان برودوي اللي يخرج عليهم واللي تستعمل فورس اكسبريس. ديجا كنت نخدم به قبل ومن بعد عاودت وليت له، وهذا الفورس اكسبريس ولا كيما لاموس وشوفوا عنده واحد الفعاليه مضمونه 100%. خدمت به هاد اليامات ونقيت به الكيكوطه تاوعي، خرجوا لي توب دي توب. وان شاء الله هذا خطر نوسخ لكم الكيكوطه ونعاود نقيها معاكم وتشوفوا الفعاليه تاعها. هذه ماشي ندي بيبليسيتي، راني نشريه 26000 هكا 26000. دونك البنات هذا شحال يشد لي باسكو شحال فيه واقيلا فيه كاع 1 لتر. هذه يشد لي 3 موا 2 موا باسكو ما غاديش نقي كل يوم، نقي خطره في السيمانه ولا خطره في 15 يوم. بلا ما تنسوا تاني هذا كريستو راني نخدم به تاني كي نبغي نغسل السرابيت ولا لي طورشون ولا ندير المحامي، ندير شويه اومون بودر وندير من هذا البلورات ولا الحبيبات تاع الصودا ونخليهم يتنقوا مليح، ومن بعد نغسلهم بالسيدو. روحوا دروك نشوفوا نهضروا على صابون سيدو اللي هضرنا عليه دروك. قبل ما نهضروا على صابون سيدو ديجا شفت فورس اكسبريس اللي كان عندي، هذا كاع ماشي شباب ما عجبنيش، دونك الاورانج هو المليح غير باش نقول لكم. دونك صابون سيدو شريت هذا خطره، هذا صابون يقعد لي 2 موا. علاه هذا الصابون غادي نرابيه باش نخدمه هذا. دونك هذا الليكيد صنعته بالصابون وراح تشوفوا الفيديو راح نحطها لكم في صندوق الوصف، راني ديجا دايرته معاكم. وهذا الصابون نغسل به لي طورشون تاوعي القش تاعي. دونك دي فوا ندير بري لافاج ابري نغسل القش تاعي في الماشينه لافي. اوكي البنات نعاود لكم هذا الصابون نغسلوا به لي سيرفييت، حاجه اللي تكون فيها لي طاش باسكو هذا اونتي طاش، وهذا غادي نديره للماشينه. دونك بغيت نفهمكم حاجه، اي ليكيد لانش يكون عندكم كو سوا يكون غالي ولا رخيص استعملت لينا. دوك نوريها لكم بالك شفتوه ليكيد لانج لينا اسبانيول. هذا ديجا ليكيد لانج لينا ماشي لو شا باسكو لو شا كملي هذا راني دايرته جوست كيما نقولوا نحسب به زعما شحال يقعد لي من الشهر، باسكو هذا فيه 1 لتر وهذا اللي راني نشري فيه 3 لتر. سما لازم نقول باللي هذه القرعه تشد لي شهر. فهمتوا البنات؟ كل ما تكملي القرعه نعاود نعمر، ثم هذا غيشد لي 3 شهور. دونك بعد كينا بدلت درت كلين باسكو ما لقيتش لينا شريت كلين باش نسيي. دونك غير بغيت نفهمكم اي ليكيد لانج يكون عندكم وديروا بري لافاج تاعكم. الحاجه الاولى ديروا بري لافاج بالصابون تاع سيدو باسكو اونتي طاش، عاده باش تدخلوا قشكم لا ماشينه لافي وديروا الليكيد تاعكم راح يعطيكم نتيجه فعاله. ما تقولوش باللي هذا رخيص وما غاديش يخرج لنا القشنا مليح، والغالي لو شا ولا باغ اكزومبل اريال ولا بينغو ولا يخرج لكم القش مليح. لازم ديروا بري لافاج حاجه الاولى، هذه اللي بغيت نهضر لكم عليها. وما تنسوش تاني ديروا غير ان بوشون تاع ليكيد هذا اللي صنعته تاع سيدو يعطيكم قلت لكم نتيجه مضمونه. هذا كلين رائع وشبه بزاف سيته خطره. دونك حتى نكمل هذا الليكيد تاعي اللي عندي تاع لينا عاده باش الروح تاع الكلين. وزيد بغيت نقول لكم تاني حاجه، هادو فيما يخص البنات الصغارات اللي عاده كاينه غادي يدخلوا كوزينه وعاده كاينه يتعلموا القضيان، الكبارات ما نحكيش عليهم. لازم الماشينه لافي تاعكم خطره على خطره تغسلوها بالخل الابيض، راح نشريه معكم ان شاء الله باش يقلع لكم لي كالكير.
دوزيامون لازم تاني تغسلو بالمحامي باسكو المحامي هو اللي يصفي سورتو الا كان قش ابيض ولا فيه لي كولور ولا. اي تخوازيامون استعملوا سيدو انتي تاج واستعملوا ليكيد لانج اللي يكون عندكم، ماشي شرط يكون حاجه غاليه. قلت لكم ليكيد لانج يشد لي 3 موا. روحوا لثاني شيء هو الجافيل. جافيل شد لي هذاك جافيل امير ليكيد ولا جيل شد لي 4 موا. غادي تقولوا لي علاه مروه شد لك 4 موا؟ 4 موا بزاف وفيه 2 لتر. هذا ديجا جافيل الامير. دونك كيفاش يشد لي 4 موا؟ باسكو هذا دايرته استعمال تاعه غير الماعين، استعمال تاعه غير الماعين. دونك كيفاش نستعمله الماعين؟ ما غاديش نروح نكبه ديريكتومون من هذيك القرعه، نكبه ديريكتومون في الماء تاعي تاع الرغوه، لا، نديره في قرعه واحده اخرى تاع تاع التيست. ندير فيه كميه تاع التيست مع كميه تاع الجافيل الجيل ونزيدو معاه الماء. هذه القرعه تشد لي انا 15 يوم، باسكو يقول لك يد وحده مليحه خمش عمل يد. باسكو باغ اكزومبل كي كنت انا وفرح، انا ما كثرش الجافيل ولا ما كثرش الايزيس ويرغوي لي، فرح تكثر الايزيس تقول لي تشربه. ديجا هضرت لكم عليها القطعه اللي فاتت والله لا فرح نموت عليك. دونك هذه هي بغيت نعطيكم ان اكزومبل. دونك لازم ديري جافيل مع الخل، جافيل عفوا مع الايزيس والمحامي وعمرو القرعه تاعكم. كاين اللي يدير فيها الملح، كاين اللي يدير فيها الخل، انا ما نبغيش ندير اضافات جديده. دونك هذه تيست تشد لي شهر ونص، شهر و15 يوم. دونك سا ديبون. ثاني شيء، وهذه علاه تشد لي شهر و15 يوم، باسكو عندي البودر. كي نبغي نغسل لي باياسون ولا نبغي نغسل القش هكا تاع بالخف، يعني ما نبغيش نستعمل لا ماشين لافي، نستعمل هذا. عندي كل شهر نشري بودر. فوالا البنات، باش ما نطيحش اني اون بان نزيد معاه تيست واحد اخر، وتيست مليح بزاف. نزيد معاه واحد اخر. لا كمل هذا في شهرين، نجبد هذا في الشهر القادم ان شاء الله، وهكا ما نضيعش دراهمي. روحوا تاني شيء وهو جافيل الزاوج اللي قلت لكم علاه جافيل جيل ما نخدمش فيه بزاف، باسكو نستعمل هذا الجافيل. هذا الجافيل علاه نستعمله؟ تبغوا تشوفوا هذا يدير 10 دونك نديره حاشاكم غير لي سانيتير ولي دوش. ندير هنا في هذه القرعه راني دايره جافيل، هذا دايره معاه شويه ما باسكو هذا كونسونطري، ودايره معاه الليكيد تاعنا تاع الغسيل الماعين ومخلطاته وخلاته كيما هكا. نبغي نغسل لافابو، نبغي نغسل ليفي، نبغي نغسل سانيتير، نبغي نغسل البينوار، نستعمل هذا. ديري قطرات، خلي كلكو مينوت ومن بعد غسلي بلا بروس هكا باش تكون دارك نقيه. هذه نصيحه من عندي البنات، كل صباح كي تنوضوا قبل ما تشربوا قهوه ولا دخلوا السانيتير تاعكم، قيسوا هذا، ديري غير شويه بلي غوت فيه في السانيتير تاعكم وخلوها كلكو مينوت. ومن بعد كينا جيبوا لابروس تاعكم، حكوا بيان وحكوا كاع داك لو سياج تاعكم واباطون اي تو. من بعد غسلوا السانيتير تاعكم بالبيسيت باسكو فيها لا بريسيون، يخرج لكم نقي. فوالا البنات، دونك انايا من المستحسن نستعمل امير، ولكن هذا خطره جاب لي جيل دوز جافيل دوز، دونك انا ما نبغيش باسكو علاه عنده ميم بري هو وامير تاع 2 لتر، ولكن امير يشد لي اكثر منه باسكو لا كونتيتي امبورطونط وجو ان رول. دونك نروحوا تاني لي زودوريزون. لي زودوريزون اللي عجبوني بزاف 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 هما هادو زوج اللي شريتهم من البلو بلون، فريمون طوب. لقيتوهم غير شروهم، بالك اسمهم بالك بالك كلا بالك بالك. دونك راني نستعمل هذه، ريحتها طوب طوب طوب، دير 20 ميل، وكي زادوا هذا خطا لي بخير راهي دير 22 ميل. دونك وزدت شريت معها هذه ريحه الورد المعطر، فريمون طوب وتشد لكم شهر. يعني هذه راهي شدت لي شهر مازال فيها، وعندي هذه مازال ما حليتها، درتها غير خطره باسكو عجبتني لودور تاعها.
اي فوالا البنات، هذا هو لا فيديو، ان شاء الله يعجبكم، ينال اعجابكم، وما تنسوش جام وابوني، ولا عجبكم لا فيديو ولا عجبوكم النصائح تاوعي قولوا لي باش نحط لكم المشتريات الشهريه كيفاش راني نشريها وكيفاش راني نحافظ على المصروف. دونك جيست بغيت نوري لكم هنايا بلي راني دايرتهم في هذه السله. دوك ندخلهم في تحت البوطاجي. دوك نوري لكم. فوالا البنات كيما هكا راني دايره.